السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. غادي نبارطاجي معكم شا غادي نفطر اليوم. 450 غرام ديال السكالوب وال viande hachée مع بعض، يعني 100 غرام تاع بروتين. كيما راك تشوفوا، زدت مع ثلاث حبات بيض اللي هي 18 غرام بروتين. زدت معاها شوية تاع الزيتون، شوية تاع طوماطيس. كما راكم تشوفوا هنايا، وجبة صحية ومليئة بالبروتين، تقريبا فيها 100 غرام بروتين. كملت فطوري، من بعد انتقلت بديت ناكل في البطيخ. هنا البطيخة فيها واحد الكيلو، normalement فيها واحد 6 غرام تاع بروتين. هذا هو الاكل كما راك تشوفوا، هذا هو الشيء اللي راني ناكله. الا راك باغي تكون ناشف وعندك جسم قوي، خاصك تاكل البروتين يكون طالع اكثر من السعرات الحراريه. الاكل هذا اللي راك تشوف فيه ديال واحد يكون ناشف، صحيح، هذا يزيدك في الطاقة والقوه، تكون عندك طاقة طول اليوم، énergie يعني، وما تجوعش ما تجوع. اذا عجبك الفيديو اعمل لي like، comment، ونشوفكم في فيديو جديد. السلام.